okay حبايبي، ليك الحاضنة الجديدة يا شباب الحلوين، نزلت ال P90. oh my God، oh my God، oh my God، oh my God. شباب وقف شوي. لا يا ربي مستحيل، لا يا ربي مستطيل، لا يا ربي زنجبيل. حبايبنا ال P90 وصلت شباب. خلينا نشوف، خلينا ناخذ هيك نظرة جميلة شباب على الأسلحة وهيك وهيك. أول واحد، أول واحد، أول واحد شباب، أول واحد، الأولى. هاي معلم، هاي فيها 1 damage وفيها 2 damage وفيها السرعة معلم وفيها الطلق يعني قليلا ما يأثر. هي طب كم سعرها معلم؟ 3. الثانية معلم فيها ال damage، فيها ال penetration الارت يعني اختراق الدرع الزهرية. wow لوز اللوز، فيها damage. الثالثة التعبئة خايبة. هاي فيها المدة، المدى والدقة. هي المدى والدقة يعني، بس ما فيها لا damage ولا سرعة ولا شيء. هاي لا، الاول وحده، اول وحده احسن شيء. لا شباب، من الاخر شباب، من الاخر شباب، هاي فيها 2 range، هاي فيها 2 مدى شباب، فيها 2 مدى ودقة. هاي هاي حبايبي، هاي لوز اللوز. okay شباب، هلا انتم جاهزين للحلقة هذا حبايبنا. معنا اول شيء كم معنا من البطاقات الحاضنة؟ معنا كم؟ 26 بطاقة 26. okay شباب، رح نشحن نشوف كم حظنا شباب. بس الصراحة شباب اكون صريح معكم شباب، من الاخر من الاخر من الاخر من الاخر، هاي هدفنا نجيب هاي وهاي، لانه هدول شباب الحلوين. What do you think everybody? Guys, what do you think everybody? يلا قول بسم الله، let's go. اول ضربة لعيون الكل موجودين على البث. ابلع. يلا بعدين عيون واحد. وا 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 وال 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 ما في حجر. علي علي علي. يلا هادي فريش. اسمعوا اسمعوا شباب، شباب كل الحلوين اللي بيعملوا مشاركة للبث الان شباب رح نضرب لعيونهم. okay نضرب اول شيء العيون موجودين بال Discord. هاي اول ضربة وحدة لعيون امين. اول شيء ها حظك بيت اللي بعده. خطة كيف يطلع لك؟ ها بدي اقول لك خطة كيف يطلع لك. شوف هي، تفضل معلم، شو الخطة؟ شفت السهم اللي على اليسار؟ اللي على اليسار. السهم اللي على اليسار؟ هذا؟ لا لا، في سهم على الجنب. السهم اللي في ال coin علول. ايوه في 4 اسهم صح؟ 4 اسهم. ايه على اليسار. ايوه إيه؟ كيف بنفس الوقت راح تضرب ال5؟ لازم تكبس على السهم بسرعة وتضرب ال5 بسرعة يعني. يعني هيك وبعدين اضرب ال5، هيك واضرب ال5. ايوه اضرب هيك. okay شباب، خلينا نجرب ضربته معلم. 1 2 3 4 5 5 وهيك. يلا روح. يلا خلينا نجرب ضربته. روح خلينا نشوف. قول لي قول لي دراري، قول لي. تعرف تعرف. oh my God، روح روح روح، انقلع انقلع. طلعوا لي هذا الشباب، طلعوا لي، طلعوا لي لبرا، طلعوا لي. يا زلمة شو عم تحكي يا زلمة؟ يخرب بيت ستك يا زلمة. يلا شباب وقفوا شوي. هي العيون اول شيء نكمل. امين امين ضربنا وحده ضربه لعيونك. هي وحده لعيون حمزة. تمام، شوف حظ حمزة. هوبا حمزة الجميل. ملا حمزة اول قناع. ويلي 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 ويلي. ملا حمزة. وهي ضربه لعيون ساكورا ريزان. هاي لعيونك معلم. nice والله تطلع لك gold والله. okay هاي لعيون الخال، هاي لعيون الخال. راح تجيك قهوة. بيض. لعيون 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 شيشان. روح ابلع الجميل. شي 5 لي يا حنبوك. لعيون سندس، هاي لعيون سندس. ويلي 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 ويلي. طبي طبي شي 5 هنا. لا ميخور، لا شباب، شباب ميخور هو الدي جي، مي شباب يستاهل 5 ضربات الصراحة، لا تاخذونا. يلا 2 في 5 تو 2 ما شباب، إيه ميخور يستاهل 5 ضربات. حنبوكم ميخور شباب هو واحد الحزرة، واحد الحزرة، واحد الحزرة، جبت لي حزرة، جبت لي حزرة. يا زلمة يا زلمة يا زلمة. okay شباب، نرجع لعيون المتابعين شباب. عبد الرحمن وحمزة وياسين، كل الاشخاص عم يعملوا مشاركة البث. ها؟ طب انا ما ضربت وحده لعيوني شباب. خلينا اضرب على العيون الاسماء اللي قلتها مع البث المباشر معلم ونكمل. okay يلا بسم الله، let's go let's go. وين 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 وين؟ yes حاسكم بيت شباب. اللي بعده اللي بعده شباب، اللي بعده اللي بعده اللي بعده. بس ثواني، وحده لعيون جمال. الجميل هشام ومان، لا واحدة لحاله جمل لحاله معلم. ثواني ناخذ 4 5 اسماء شباب ونضرب على باسماكم. يلا جمال وهشام وماهر وعبد الله ومحمد، ومحمد الجميل. روح ثواني بس وقف شباب، ما في جواهر. wait wait minute ميخور في كرت عندك. وي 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 والعيون الخال. قلنا لك، قلنا العيون الخال، قلنا العيون الخال. شباب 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 صلوا على النبي شباب. شوفوا شوفوا فوق، صلوا على الحبيب، صلوا على الحبيب شباب، طلعوا طلعوا فوق وصلوا على النبي. ثواني وين الكود؟ رح نعمل سحر حبايبنا، رح نعمل سحر يا اساطير، رح نعمل سحر اسطوري. ابلع. لا ما زبطت، ما زبطت السحر شباب، خرب السحر، خرب السحر. oh my God، صدمة كبيرة، صدمة كبيرة. يلا دي جي ميخو خدم لنا صدمة كبيرة، صدمة كبيرة مالكم صدمة. يلا العيون علوش. اوبا في قنبلة. تمام ها هاي حنا ال top up. ابلع لوز، اللوز نعمل له هيك. okay اللوز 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 اللوز. okay شباب الاسماء اللي قلتهم من شوي لعيونكم. ابلع. لا هي وحده، هي وحده ما تنحسب، هي وقف شوي. هي حنا تقريبا 7000 جوهرة. لوز اللوز يلا 320. ابلع ابلع روح. زفت. يلا علوش علوش لعيون المشرفين والمشرفات على الصفحة. يلا روح لعيون يا معلم، روح لعيون كل المشرفين. ابلع. يلا لعيون، يلا لكل المشرفين. يلا شوف حظ المشرفين. بيض. حظ المشرفين بيض. لا لا حجرة معلم، حجرة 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 حجرة. عيون المشرفين حجرة. يلا معلم برافو. طب شباب انا عملت وحده لعيوني ولا ما عملت وحده لعيوني شباب؟ انا ما ضربت وحده على شباب، انا على حظي انا ماشي. ما ضربت لحظك انت واحدة بركة مش خمسة، لحظك انت واحدة بركة. ليش؟ واحدة بركة لعيون علي هيك. ماشي معلم الله يسامحك. نروح نشوف. والخمسة الخمسة جايين لعيون ابو هريس، ابو حاضنة محروق، ابو حاضنة محروق. الخمسة جايين لعيون حسين ابو حاضنة محروق. خمسة لعيون حسين ابو حاضنة. والحجرة. برافو برافو حسين، برافو. اختصاص. وين؟ oh my God، wow، oh my God. كفو كفو حسين. بس شباب بدنا نحن، شباب بدنا نحن اقنعه شباب، الله يخليكم حبايبي، نحن بدنا اقنعه شباب حبايبنا. بس عندي تاخر، بدنا اقنعه شباب، بدنا اقنعه. افتح بس ال Discord خال. هالمرة شباب العيون مين شباب؟ مين عامل شباب؟ بعد اعمل مشاركة بس هاي العيون اللي راح يشوفوا. ابلع يلا روح. okay يا وسيخ. حجر شباب please، حجر. قناع قناع يا الله شباب. بيض يا الله، بيض في بيض في بيض في بيض شباب. ليش هيك الحظ زفت حبايبنا؟ والله الفكرة اللي عندي. روح على السهم على اليسار، سهم على اليسار. بس المشكلة انه انا بالموبايل يعني انت بنفس الوقت بتضرب 320 وانت بتكبس الثاني، عرفت؟ لازم يتوقف بنفس الوقت، فمستحيل ما يطلع لك شيء. سوي معلم. nice nice nice. شباب شباب بدي اروح، بدي اروح اشيل الاصلع الساكورا. ساكورا بدي اشيل الاصلع الساكورا. بدي احط ادم شوكولاتة. بدي اغير الشخصية. سبيني سبيني فالكون. حط ادم شوكولاتة. اسمعني اسمعني. جارينا يقول ادم ما عنده شيء، فهمت علي؟ ثواني ثواني، حط ادم شوكولاتة. ايوه بس ادم ساكورا هذا يا زلمة. خلينا نضرب وحده بال spin بال gold. خلينا نضربه ال spin. يلا هي 10 سبينات في ال gold. ابلع نروح على الحاضنة. ثواني معلم. كنت متاكد تجيب شيء مخطط. مخطط. وقفها بنفس الوقت، لا لا. okay روح يا زلمة. الزلمة اللي طلع اللي قال هل هي شباب خليه يسكت مشان الله. اللي يقول ادم شغلته وهذا خليه يسكت يا زلمة. شو هذا؟ شو هذا؟ بدي احط حوا يا زلمة، بدي احط ثاني يا زلمة. نولا نولا معلم، خلينا نشوف حظ نولا معلم. اقسم بالله شو هذا؟ خلينا نشوف. حجر حجر يلا حجر. بداية بداية بداية. خلاص شباب بدنا حجر يا زلمة، بدنا قناع. يلا نضرب. لعيون مين هي؟ لعيون شاكر وسنعود بعد قليل، وسفيان ومين كمان؟ وبالجميلين، ولعيون وليد وشعيب. روح روح ابلع قناع يا الله، قناع يا الله. ليش هيك بيض يا زلمة؟ ليش هيك؟ قناع كفو. قناع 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 قناع. ألا دس. الرعد. هاي صار اول قناع شباب، هاي اول قناع شباب. بدنا قناع واحد شباب، بدي بس اجيب هذا شباب الصراحة، لانه هذا شباب اكون صريح معكم هذا اللوز، بس الثانيين يعني راح نشوف بعد شوي، نشوف وضعنا. تمام؟ يلا هاي مرة عيون مين شباب؟ لعيون الاعضاء ال clan كلياتنا نشوف حظهم. روح هاي ابلع يا زلمة، تبعت لي بشان الله يا زلمة، لا تخربونا الفيديو يا زلمة، دخيل الله يا زلمة، لا تبعتوا لي شباب، لعم ضربك انت وياه. علوش علوش، حط روحك في en groupe وسكر معناتها سكر يا اخي والله يا اخي خرب الوضع يا زلمة. ثواني بدي ارجع. ايوه لحظة لحظة، اسمع بدي احط كلا لعيون كلا خنز هي معلم، لعيون كل الخنزات وهذا. صح يلا ها. وهي لعيون الخنزات، روحوا روح. شي قناع؟ شي قناع يا وسخ؟ شي قناع يا وسخ؟ هي ما فيها قناع، هي ما فيها قناع، هي ما فيها قناع. يلا جاي العيون خليل، ما راح تندم. روح وحده وحده ولا واحد وحده، روح وحده لعيون خليل، ما مشي الحال. لا لا على خليل بالخمسة يجيب لك اثنين قناع. قول والله. طب هي العيون احمد وخليل وليل ويزن وسندس، قلنا سندس، هي سندس كمان، روحي انت كمان معنا، حطك معنا. لا رح يطلع والخال وكل الموجودين. يلا هي لعيونكم. حبيبي لا تحطني بيناتهم. لا لا حبيبي حبيبي. طب اسمع اسمع، شوف يا زلمة حسكن يا زلمة، اقسم بالله بيض يا زلمة. خيو اسمع خال، هي لعيونك ولعيون ريزان مع بعضكم، تمام؟ بيمشي الحال؟ يلا يلا روح. ها ابلع كفو يسعد دينك. ولك صيحوا يا زلمة، اعملوا reaction، لك قولوا صيحوا اعملوا هيك صفوا يا زلمة. والله شباب لا شباب شباب لاحظنا شيء مو بيض. شباب شباب معنا ثلاث خطات، ثلاث خط هذول بسموها وستة. ندخل نجرب الهي شباب ولا شو رايكم؟ ولا ثواني شوي شباب، شباب بدنا نضرب كمان، نضرب كمان، نضرب كمان، نجيب، نحاول نجيب واحد ثاني، نحاول نجيب قناع ثاني. تمام؟ هالمرة لعيون مين؟ لعيون كل متابع اسطورة عم يتابعنا من اول ما تابعنا لاخر ما تابعنا. شو عم بقول انا شباب؟ اعطوني جملة مفيدة. يطلع بيت شغلات. ابلع لعيون المتابعين. قناع واحد. انا قلت لك جوهرة، جوهرتين، حجرتين، حجرتين. كفو لعيون المتابعين. I love you guys, I love you, I love you everybody. شباب في واحد شباب مهم كتير، في شخصين لازم نضربهم شباب، لعيون باتمان هي صراحة يعني. حسين كمان. بعدين لعيون قلنا لحسين. ميجرين يعني عليك ما يصير. نضرب واحدة لعيون هذا لا الله يخليكم شباب. بيض باتمان باتمان. ارجع نام، ارجع نام يا زلمة، اطلع من ال clan معلم. اسمع اسمع، هي لعيون مهدي الجميل. ابو صواريخ، ابو صواريخ، ابو صواريخ. لا ما هي برافو معلم، ما اجت والله. مهدي بالعارضة والله. مهدي خليك مع صواريخ، امسك امسك بعض واطلع حبيبي، واطلع من حمزة. حمزة جبنا والله، اول ما ضربنا العيون حمزة ضرب لي واحد قناع، حمزة جاب لي قناع. اي والله. خلص لا اسمع يا عادي عادي مع بعض يا علي. ها؟ مع بعض حمزة وسندس مع بعض. يلا العيون حمزة وسندس روح مع بعض. يلا الكلب نتاعهم عندهم كلب اسمه تشيكو. مع الكلب تبعهم شباب، مع الكلب تبعهم، مع الكلب تبعهم. العيون تشيكو، العيون تشيكو والشباب والحلوين. يا حاسكم بيض، حاسكم بيض، حاسكم بيض. ارمي تشيكو من الشباك. شباب مين بقى ما ضرب العيون؟ مين بقى؟ طب شباب هالمرة العيون، العيون لحالنا. عيونك انت. لا عيوني انا 5 مرات، 5 انا ما ضربت لحد ولا مرة ضربت 5 يعني، ولا مرة ضربت 5 يعني، please نضرب واحدة على حظي. حظ بيض، هي هي بيض، هي بيض، هي بيض، انا بعقول لكم من الان هي بيض على عافية. هي بيض معلم، حظي الزفت. يلعن ابو حظك، يلعن ابو حظك. يا وسخ شباب والله، بس يا الله شباب قناع مشان الله، قناع يا زلمة والله حرام. 1800. العيون، أيوة. العيون الكليب، لا عندي 2 كليب انا، العيون الكليب انا 2. يلا العيون كلابك. طب خلينا نغير الشخصية معلم، فهمتني؟ غير لهم، غير لهم الشخصية. العيون كلابك، شو تحب نحط له لكلابك معلم؟ نحط لهم هذا لكلابك معلم، هذا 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 نحط له لكلابك، شايفه؟ حط النمر، حط النمر، الحيوان حط نمر بدل القرد. النمر. okay معلم ماشي، امرك امرك. وين نمر؟ ما عندي نمر، عندي الثعلب، يصير ولا لا؟ جيب الثعلب مش مشكلة، جيب الثعلب. الثعلب والناكر. يلا ها يلا. هي هذا معلم، العيون العيون الثعلب وصاحبه معلم، والكلاب العيون هذا ورينج والكلاب الجاي انا. يلا يلا عيون الكلاب معلم، العيون الكلاب. طيب لحظة بركة عشان اعرف شو طردهم من الدار. لحظة. لا لا برا طردهم من الدار هذول. اطلع وراهم، اطلع وراهم. شباب بخاف حبايبنا لعيون الكرة الأرضية كلها مع بعضنا معلم. تمام؟ روح. لعيون الأهالي، لعيون الأهالي والكرة الأرضية وكلها مع بعضهم، كلهم مع بعضهم معلم. ايه الحظ البيض ده؟ دقيقة ضل شيء نسيته. كل واحد روح. علي يا زلمة. علوش علوش يلا ضربة لعيون المطورين. يلا لا لا لعيون، لعيون يلا خليه يضرب عليهم. خيو العيون اللي عم يقول عم يقصد عليه الخال خيو ما بعرف فيه، بس لعيونه المعلم. روح ها ما بعرف تقول روح لعيونه. ها روح معلم. ها يا زلمة العيون انت عم تقصد عليهم يا زلمة، خليه يرموا حالهم بالحيط. لك شو الحظ البيت شباب، اقسم بالله. لقناية والله ما بيعطونا قناية يا زلمة. الله حسبي. ايوه بدرو اذا عم تشوف هذا المقطع معلم، هي ضربه كامل عيونك معلم. ها شوفها هيك، هي لعيونك بدرو، هي العيون المطورين الجميلين، وهي العيون ال ميمي. ميمي، هي العيون ميمي. ولا ميمي، ويلي ميمي، ولا ميمي. ميمي يسعد دينك، يسعد دينك ميمي. دينك يا ميمي. ميمي شو هذا ميمي؟ وين كنتي يا ميمي؟ وين هيك متي؟ طب مين بقى من المطورين شباب؟ خليك على ميمي، خليك على ميمي لا تغير. خلينا على ميمي، هي كمان وحده على ميمي معلم. ها يسعد دينك ميمي، لا تغير على ميمي. ميمي what the fuck. لوز تابو كافو شباب، هذا اللي بدنا اياه يكفي. تمام عندنا 19 حدا. اثنين هذول يدفع اثنين. طب ماشي معلم، مين بقى من المطورين ابو شو؟ مين بقى من المطورين؟ صاحب الشركة. صاحب الشركة في بوشا، بوشا بوشا كمان. بوشا يلا بوشا، يلا بوشا هي بوشا. ها اوبا بوشا يسعد دينك، يسعد دينك بوشا، يسعد دينك. قول لي بوشا المطورين يا زلمة، لو كنت بعرف كنت من زمان ضربت والله العيون يا زلمة، لو كنت بعرف كنت من زمان ضربت العيون المطورين يا زلمة. شو هذا؟ دخيل الله. شباب كل الموجودين اللي عم يشوف الفيديو هذا شباب يعمل تاجات للمطورين الله يخليكم، شوف عليكم ضرب لعيونكم. شباب بدنا ناخذ اول شيء هذا. okay هلا انتم جاهزين؟ جاهزين شباب؟ شباب نقول بسم الله. مستعدين مستعدين، let's go بسم الله. ميخورة مستعد؟ ميخورة اين ميخورة؟ يلا ميخور مش موجود. ابلع congratulation. ولا يا ربي مستحيل، لا يا ربي مستطيل، لا يا ربي زنجبيل. نعمل quick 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 ونشوف الوضع معلم. لا مو هذا، نغير الشخصية، نغير الشخصية على السريع، نحط كريستيانو الأصلع، ساكورا الأصلع. You and me. نركبه شباب، ندخل على التدريب بسرعة نجربه. okay ماشي، وينه وينه؟ SMG، هاي SMG معلم. ها يلا شباب جاهزين شباب؟ let's go. خلينا نشوف، خلينا نشوف وضعه شباب، يلا خلينا نشوف وضعه، وضعه بالهذا وهذا شباب. let's go. ميخورا ميخورا اسمعني ميخورا ميخورا، ضربنا باسماء المتطورين معلم، طلعونا كل الحجرة وطلعونا كل الاشياء. لعيون كل بيت بتحبني. واحد كتب التعليقات. okay اسمعوا شباب، خلينا نشوف كم معنا. 46 87 طلقه شباب، خلينا نظبط الوضع. okay نركب له كل شيء، طبعا ما يلزم scope، نركب له هاي. مخزن 3 شباب، طبعا لما نركب له مخزن 3 74 74. يا الله خلينا نحط له scope 2، ونحط له شو نحط كمان؟ مثبت مثبت. يلا خلينا ندخل على الساحة معلم، بس نجربه هيك على السريع شباب. هز اثنين، هز و ثواني شوي نجيب الاثنين معلم، ثواني شوي. احس طلقات وكل وحده عم تروح بمكان. ثواني وين هاي؟ الاولانية الاول هاي بالضبط. وينه وينه؟ هذا هو، هذا هو guys، هذا هو. بس تعرف هذا اذا نزل عندك باول ال game تروح ال game كله. معلم شو 74 يا زلمة، ويلي ثواني وين المثبتات يا الله؟ مثبتات في الثاني في صندوق الوسطاني. يا زلمة اقسم بالله. و حط chargeur rapide، حط chargeur rapide، حط chargeur rapide في الثاني. صح والله كمان اذا حط chargeur rapide شباب يعني بيعبي بسرعة. هذا بعد وقف شوي. خلينا نركب هذا. هلا قديش ياخذ؟ ال chargeur rapide فيهم عليه ب 65 على فكرة، بتضرب هيك؟ يعني ثواني معلم. لا هذا شوي اطول. okay خلينا ندخل على الساحة نشوف ال headshot تاعته معلم. let's go let's go everybody. وين؟ 110 headshot. 101 101 101 67 شوي. هلا راحت تدوير. وين؟ برافو. هذا معلم، هذا اللي فوق. برافو. شلون يا شباب، شو شايفينه؟ والله ماشي مشكلة. تعال على راسك. oh my God، oh my God، اعطتني وردة كمان، كفو، خذي like. شو الوضع يا شباب؟ هاي شوف هذا 180 من على القرب. يا سلام، ثواني ثواني، تعال هون. 60 عن بعد شباب، والله يجيب من بعد 100 شباب. شو رايكم، شو رايكم شباب، شو رايكم، شو رايكم بالسلاح؟ شو رايكم بالسلاح؟ والله حلو السلاح، damage وسرعة اسطورية معلم. يعني هل راح يتغلب على ال MP40 شباب؟ والله شايف راح يتغلب على ال MP40 السلاح. بس شباب طلعوا معي، ركزوا معي، شوفوا هذا عم بضربني من بعيد معلم، دوخني. شباب خلينا نطلع، خلينا نطلع. ليش ما تجرب الثاني؟ بدنا نروح نجرب واحد ثاني شباب، لانه الثاني هذوليك اكون يعني ما عجبونا شباب. خلينا بس نشوف واحد ثاني. ضعيف ضعيف، يمكن هذا الثاني رح تندم كمان تجيبه معلم. شباب يعني شوفوا شباب، هذا الزهري فيه damage وفيه يعني حتى ما راح يفيد، ما راح يفيد شباب الصراحة، اكون صريح معكم. هذا فعليا هذا فيه المدى والدقه، فيه واحد مدى وواحد اثنين دقه معلم. بينما هذا الاخضر فيه اثنين مدى ودقة شباب. يعني هذا بالرومات شباب ممكن يعمل نار نار. بس شباب بس لعيونكم السرعة نتاعك راح ينزل لك في السرعة نتاع التحرك نتاعك. نعم هذا الشيء كمان موجود. هذا الحاجة الخايبة، هذاك ال défaut. راح نجيب له الاخضر شباب لعيونكم حبايبي، نجرب الاخضر شباب. هذول الاثنين شباب يستاهلون واحد يجيبهم. يلا روح ندخل على التدريب نجربهم. let's go. ثواني نتاكد انه حطيناه. حط الاخضر، نحط الاخضر. let's go. الاخضر موجود، موجود الاخضر، اللوز اللوز. يلا ندخل على التدريب نجرب. الاخضر اللي بيقتل سرعة الحركة، مو الاحمر. هذا ما هو معلم مع كريستيانو هيك بتعرف، يعني مع كل ممكن يعني الاخضر هو اللي ينقص الحركة. الاحمر طبيعي، احلى شيء احمر. ثواني الاحمر، طب بس ولكن راح نجيب له الاخضر الحلوين يعني معلش. رايكم ناخذ هذا معلم، وناخذ اثنين charger rapid معلم، اثنين charger rapid وهيك اثنين، ونجيب نحط واحد scope عادي، واحد اثنين scope فور. بفيد لل sniper وقت اللي انت بتشيل sniper وسلاحات، فيكون من بعيد يعني damage. خلينا نجرب هذا معلم، نشوف كريستيانو الاصلع شو وضعه. هات نشوف وين الناس. كريستيانو الاصلع، كريستيانو الاصلع، ساكورا الاصلع، واحد عم يعبي دم. ها تعال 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 كلبي، تعال تعال. ها هاي اهلا بيك. المدى لوز اللوز معلم، المدى لوز اللوز، المدى لوز اللوز. ثواني هذا وين؟ تعال هون يا بول. لا عبي دمك، ما عندنا عبي دم. وين؟ طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك. thank you thank you خالد على ال stars. خالد بعت لك stars. بس والله بتجيب headshot، فيه دقة، بتجيب headshot يعني مش شيء. 10 10 من بعيد. ثواني نقرب على هذا الأسلحة مع القرب شباب، مش من البعد يعني. نقرب على يا علوش الأحمر أحسن شيء. لا أحسن أحمر والله الأحمر. الأحمر لوز لوز. طبعا عندي شوي lag لأنه عم سجل بنفس الوقت وأنا على ال live يعني حبايبي، في شوي عندي lag، ما بقدر أتحكم تحكم كامل. بس رح نجرب هذا شوي. بس الأحمر، الأحمر عن جد wow، الأحمر الصراحة wow. خلينا نروح نشوف. وال خلينا نشوف. okay وو موت يا زلمة. شباب ليه ليه الاحمر خير. الاحمر الاحمر لا شباب، الاحمر الاحمر صراحة شباب، الاحمر اسطوري الصراحة، الاحمر اسطوري. حبيبي خلينا نشوف الاحمر اسطوري. للمزبلة التاريخ. يلا مزبلة التاريخ، يلا. لا احد يجيبه. شباب الاحمر شباب باين، باين الاحمر يعني top، باين الاحمر top top شباب، باين الاحمر top top. يجيب الاحمر يجيب الاحمر، واللي ما خلطش يجيب الاخضر، يعني ماهوش كارثي معناتها تنجم تلعب به، بس لو تقدر تجيب الاحمر جيب الاحمر. yes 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 yes. ثواني شوي. والله شيء مشكلس صراحة، يعني شيء مشكلس حلو كثير عن جد الاحمر، يعني شوف شكله wow. مشكلة. okay حبايبي بس ثواني شباب. okay حبايبي الكرام، هيك بيكون يعني انتهى ال شو بسموها التجربة وحرق الحاضنة حبايبي. ان شاء الله عجبكم مقطع حبايبي، لا تنسونا تحطونا اللايكات والشيرات وتفعلوا الجرس يا احلى ناس، ماشي؟ ونشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد شباب، كله اسطورة هذا الفيديو شباب. رح المقطع هذا رح ننزله الان مباشرة على اليوتيوب حبايبي، الناس عم تتابع البث مباشر كمان، كفو عليكم حبايبي. okay ونشوفكم مقطع جديد، let's go.